الرجاء الاشتراك في قناة تحشيش أصلي. ورا النسوان يسحب صاحب شبيه اشبيه اشبيه، وجه الوان ينطي منه لاقيه الاقيه الاقيه، اي ماخذ بالسحب الاول سوان وما يتبدل، ماخذ بالسحب الاول سوان وما يتبدل. حرت وين انا اضمك وين اخليك، ورا النسوان يسحب. قبص حديقة ما حديقة تاريخ، شو ما بيك شو ماكو، حتى نريد لنا بنيه ماكو. عمي بعد وقت هسه يجون اصفر ماكو، نريد نسحب احنا، نسحب هسه وقف. يا الله وين جار؟ كل ماكو، لا شباب لا شيء. ولك باوع، لك شنو ولك باوع باوع، شنو هاي الجسم، شنو هذا، شنو المشي، باع الشعر. ولك باوع باوع، كان نضل احنا بس نباوع ذا قوم. مالك تتلفتين ولك؟ ها؟ هاي هسه شو مسوي؟ باوعت شنو يعني؟ ولك ما مالي عينك هذا شنو هي؟ والله تضوج، والله تضوج بالطلعه انت. ولك اخذتك التايم سكوير الارقام هش مو طالعه الغروب بصفحة والاسيا بصفحة، بس كورك ماكو قليل. ها اخذتك للمدينة، الزخوف هيك صار عليك ولك، ثقل شوية ثقل ولك، انا عقال وانا فشلتيني، ايش مالك ولك؟ ركضي شوية ركضي ولك. بنات عم وخالاتي ماتن علي ولك، عينك هنا يمي. بنات عم وخالاتي ماتن علي، بس هو الحب، الحب اعمى شو اسوي؟ مو بيدي، مو بيدي ومقرون شو تلعبين؟ ولك ثقل شوية ثقل ولك، كب روحك لا امردك مرد وعد، امشي قدام ارض شوي قدامي ولك، شلون؟ ولك خبلتين ولك راح انجلط ولك امشي قدام. قعد قعد يا ابوي، حاله نفسية. لا السلام عليكم عمي. هلا هلا عمي، محتاجين شيء اجيب لكم؟ حب جقاير عليك. حب جقاير عليك؟ وين قاعدين عمي احنا؟ ذكرتني بيان السينما. عمي لا نريد لا حب ولا جقاير ولا عليك، فكنا رحمه الوالدين. زين جيب لكم شاي قهوة نارجيله، انت بس اطلب. عمي وين قاعدين احنا؟ بعد جيب لك دومنا خل نربط بعد العبال، ما طلع عندنا زوج وانتم زوج. على واه على واه. عمي قوموا منا. لا عمي ما نقوم. ما تقومون؟ ايه عمي احنا راح نقوم، امشوا لك، قوموا لك. امشي قدامي خنافس، امشي امشي. تشحت شعرك شلون هسه؟ نقوم وراهم والله كان ما قاعدين. مشينا. عندكم ابويتم؟ ها؟ جاي نسوي تمارين. شو تحنطتوا؟ قلنا لك تمارين. لكم عمتكم ليش ما تفكون وين ما اروح جايين وراي؟ شو اعطيكم تمارين؟ انا مضبوط طبعا، انا قديم بالتمارين. امشي من هنا، امشي من هنا. على كيفك على كيفك. شو وقف تعبت، انت ما تحس رجلي راحت. انا اتعب وانت ما تتعبين. تعال ولك العفو. شطيتها؟ انا اعرفكم تريد تطون هالرقم من الساعة نهاية التمارين هاي. لا بعد اكو تمرين عندي بعد انا. اقول لك اليوم ابهذلكم تبهدل. شفت تظلين زاحولك اخذتيه طلعي قد نهايته. امشي امشي اليوم للمركز. عمي دخيلك. وين تجي ولي هدي. امشي اي الله جابك، صار ساعة ادور عليك، الله يساعدك عمي. عمي الله يساعدك. هلا هلا خير، شنو شاكو ايش بيكم؟ الله يساعدك، شو السالفة؟ الصورة. هلا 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 عمي، رحم الوالدك عوف الصورة. عمي رحم الوالدك عوف الصورة. ايش بيك؟ تعال منه هذا طويل. عمي جاي اشتكي عندك انا. كيفك عيني شوي. ها اشتكي عندي. عمي انا براسي جاي انا ومرتي هنا عند الحديقة، اقطعهم القطع ياهم هذول، بس تعطيني مجال رامبو. اي ياهم هذول، انا ومرتي جاي نمشي بالحديقة. الله يستر عليها هاي. بس عينك هنا هنا. وياك انا. الله اكبر. شنو هذا؟ هذا عمي هذا يفترون وراي، وين ما اروح جايين وراي، وهاك ضلتهم مصطفى ارقام ذني. هذا اسيا وهذا ثير، ارقام مال هذول اسيا مو مال مال هذا وهذا. اي هذا شو اسوي بهن؟ بعد ماكو رقم بالامنه؟ ماكو بعد ماكو. ليش؟ هسه شو تريد انت؟ شو تريد؟ عمي اريدك تعاقبهم، انتم مو خدمة الشعب عمي. طولك ايش قدك؟ طولك كانك زنبورسيت تسحب على بنات، كانك زنبورسيت تسحب على بنات العالم ما تستحي. وانت انت ايش طولك؟ لا انت ايش قصرك؟ وينك وين الطول؟ سمك نجمه ما ستره، ايش بيكم انتم؟ ليش دافعين على البنية؟ يعني رجال هو وزوجته جايين للحديقه يتونسون، ليش انتم جاي تعارضون؟ بهولك؟ عفوا عفوا، وقف حديث مرخصتك. انت جيت تشتكي عندي، على عيني وعلى راسي، انت وزوجتك على عيني وعلى راسي. يمي عينك. شوف هذا خاف يشرد، خله يمه على ما اوصل لك هذا السيد الضابط واجيك. خوش، هسه اجيك هسه اجيك. سيدي، هذا كضيته متهم، جابه اشتكي عليه. هذا زاحف زاحف، اكو بعد واحد صاحبه، خله اجيبه لك واجيك. جيبه، وين هذا الثاني؟ هسه اجيبه واجيك. حجي. ما حجي. اسمه رخصتك وين؟ هذا السيد الضابط رايده. اخذ عمي. اوصل السيد الضابط وارجع. وانا اظل تارك هنا عمي. تعنيني تعنيني هسه على ما اوصل السيد حقي. الضابط وارجع لك. سيد الضابط. هذا الثاني؟ هذا الثاني زاحف. تعال. هذا جابهم حجي مشتكي عليهم. اجيب لك الحج وجهي. جيب الحجي. صار سيد الضابط. حجي، السيد الضابط خذ رايته. والله يلا مشينا لما. وين وين؟ اصعد بس الفاجر، بس الفاجر اصعد. اخ يا ابو هذا الحجي. هذا الحجي. موتتنا عمي. انت ايش كبرك وش قدك وعقالك وزاحف؟ عمي يا زحف، ايش مالك انت؟ انا اقول مرة انا هذول زحفوا عليه. جاي اشتكي عندك. قصدي الزحفه. رجل الزحفه، مرت الزحفه. خليني اروح اشوف وين الزحفه؟ شوفها خاف يحتاج شيء. جيبها، شوفها خاف محتاجه شيء. خليها علي، اجيب لها واجيك شيء. مرتك وين؟ اذن والجندي بعده ما جاي. اي والله من نسيتها هناك انا. عمي الفذور راح يصير الضابط. ايش نشوف؟ مشينا. انتم امشوا وياي. قدام يلا. شوي ما يبرد قلبك. شكرا، ما اريد. بعد ما اريد، بعد ما اريد. اقول لك هسه شنو الدعوة مال زوجك كملت، والضابط صعد اوراقهم للقاضي وحكمهم يو اعدام يو مؤبد. اعدام؟ اعدام. اي ليش؟ شنو ليش تحرش بيك ويضايقك؟ شنو تردينه؟ يهفونه؟ يا يعدمونه؟ خطيه. يولون شنو خطيه؟ خطيه يضايقونك ويركضون وراك. انت تردين تاخذين حريتك هنا بالحديقه. على كل تتونسين. احكي شنو عندك؟ ها، ما دام كملت الدعوة مال الصداقة مال زوجك، شنو رايك نسوي دعوه انا وياك؟ دعوة شنو؟ دعوة صداقة يا حلوة. تفو. هذا الرقم صار له 6 اشهر بجيبي، بكت اليوم اجى موعده يمشي. ورقم مال شنو هذا؟ رقم مال ستوته، رقم تليفوني. شبيك؟ شكرا. لا شكر على واجب. معك قلم؟ معي قلم، اي ظلت تحكي سوري. اي قلم موجود، بس خل القاه وينه. ها ها ها، لقيته لقيته. تفضل. زين، انت تعرف تكتب؟ يعني بس لو تكتبينه بخطك احسن انت، على مود شنو؟ مداني تقول ما اعرف اكتب. لا لا لا، اعرفه، شو ما اعرف. شو اكتب؟ شنو اسمك؟ ها، اسمي كتبي فريق اول ركن داوود. فريق؟ اول ركن داوود. شوان رتبك؟ ها، رتب غسلت شنو شهر على الحبل، شوي توسخ، صار به وسخ. بيت البوم. هسه كتبي كتبي اسمي وشنو اريد من عندك. هسه ايش اكتب؟ فريق؟ اول ركن داوود، مو تكتبين فريق قطعه ركن، اول ركن داوود، وشنو اريد من عندك؟ مو ترمشين علي تقضينها ترمش، ترى ما عندي رصيد. اي تراسليني على الواتساب من ورا 12، okay؟ منورة الشاشة، منورة الصوره. بعد وحده بعد وحده بعد وحده، عمر خصتك سوي هيك مدير سالك. اها، خبط بعد. اها اها. شكرا. صوري خبط. يبا جني. انا جني ولك، انا جني، انا جني، انا جني. دعوة الصداقة شلون تصير؟ حتى هنا. الرجاء الاشتراك في قناة تحشيش أصلي. ورا النسوان يسحب صاحب شبيه اشبيه اشبيه، وجه الوان ينطي منه الاقيه الاقيه الاقيه. اي ماخذ بالسحب الاول سوان وما يتبدل، ماخذ بالسحب الاول سوان وما يتبدل. حرت وين انا ضمك وين اخليك، ورا النسوان يسحب. النسوان يسحب صاحب شبيه شبيه شبيه، وجه الوان ينطي منه الاقيه الاقيه الاقيه. اي ماخذ بالسحب الاول.